السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أحب أرحب بكم قناة سوالف وقصص أبو مالك. وتبدأ قصتنا اليوم أخواني اللي استغربت من شدة غرابتها وتعجبت منها، وخليكم معانا بأحداث هاي القصة الغريبة والعجيبة. وتبدأ قصتنا أخواني من الدولة العراقية، وبالتحديد من مدينة البصرة. بهاي مدينة البصرة كان بي شاب يبلغ من العمر تقريبا 23 عام. وهذا الشاب يا أخوان من عائلة فقيرة، وهو يتيم الأب والأم، وما له حدا بهالدنيا غير والدة والده، أي مثل ما نقول بالعامية حبابته أو نانته. وكان يظل مداريها هو ويعمل بمدينة البصرة، ويتردد على هالبيت وحبابته مكيفة عليه. ولكن يا أخوان، رب العالمين خذ أمانة هاي الحجة الشبيرة وتوفت. وهنا حزن عليها شديد الحزن، لأني ما ظل حدا بدولة العراق خالص، لا من أهله ولا من عمامه. لأن يا أخوان هو كان والده وحيد وما عنده أخوة. وهو هذا علي زاد النوب كان وحيد لحاله، وأهله توفم بمرض، ونقول الله يرحمهم. وهين يا أخوان بعد مرور شهر بعد ما توفت جدته، حزن عليها كثير، وقال يعني ما ظل حدا هين بالعراق، واريد أسافر واطلع من العراق خالص. ما ظل شي بيها، واريد أطلع باتجاه دول الخليج بل تلاقي لي الشغلة وأكون مستقبلي. تعرفون أخواني يقصد المطرح البعيد ويتغرب مشان يجمع له شوية فلوس، لعل أنه تفيده بهاي الحياة. وهنا ضب أغراضه هل كم غرض اللي عنده، وطلع بالقوافل باتجاه الخليج العربي. ووقت وصل الخليج، وبالتحديد وصل الدولة الكويتية، وهنا اشتغل راعي عند أحد اللي موجودين بدولة الكويت. ولكن محل ما اشتغل يا أخواني غريبة على هاي الحدود السعودية، وبالتحديد قريبة على مدينة الخفجي، واللي أتوقع ناس كثيرة أنها تعرفها. وهنا صار يعمل بهالبادية عند هذا الرجال الكويتي، واللي يقولوا له أبو تركي. وهذا أبو تركي رجال كويس ورجال محترم ورجال أخلاقه عالية، وما ياكل حق الناس وحقاني. ووقت اشتغل عنده هذا الشاب علي، اشتغل عنده راعي بالإبل والغنم، يعامله مثل ما يعامل ولاده الصغار. كان عنده هذا الرجال أبو تركي كان عنده 3 أطفال، البنت الكبيرة واللي كان اسمها الريم، وولاده الاثنين الأصغر منها. ولكن الولاد هذولا الأطفال الذكور كانوا أعمارهم أصغر من هاي أختهم الريم، لأن بيناتهم سبحان الله ما انقلت هاي زوجة أبو تركي، كان بيناتهم فرق عمر تقريبا 10 12 سنة. كانت هاي البنت واللي اسمها الريم تبلغ من العمر تقريبا 21 عام، والأطفال هذولي بل 10 11 عام. وهنا وقت اشتغل هذا علي عدهم ويداري هالحلال ويرعى بهالإبل. ولكن يا أخوان بده يحصل معاه لهذا علي شي غريب عجيب. وهنا مضت الأيام لمدة 5 6 شهور 7 شهور، وهذا علي يا أخوان ما أخفي عليكم وقع بحب هاي البنت الريم، وهي كذلك الأمر وقعت بحبه. ولكن هين ما فتحها بالموضوع، صار بيناتهم تبادل نظرات، وظل على هالحالة لمدة 3 شهور. وهين صار له مشتغل عند هذا أبو تركي تقريبا سنة، وهين صار بي أخذ وعطا بينه وبين هاي البنت الريم، وصارحها بحبه، وقالها أني أحبك وريد الشريم ترى، وأني قلبي هواك وأريد أتقدم لك للزواج. فهنا ابتسمت عليه وقالت له والله أني زاد هويتك يا علي، أشهد بالله أنك رجال كويس ورجال محترم، يعني ما ترفع نظرك علي زيادة، ووقت ضحك عليك تكسر عيونك وتخجل. وقالها احنا يعني لازم نتزوج ترى، وانا راح اجي لابوك من الباب وراح اطلب ايدك منه. وقالها بس اريد اني قبل ما اروح لعند والدك اريد اسألك انت موافقة على هالزواج ولا ما انت موافقة، مشان ما اروح عند والدك واتورط واقول له وانت ما توافقين، بعدين ياخذ علي غير نظرة ترى وانزل من عينه. هنا ضحكت عليه وقالت له أنا موافقة وما عندي أي مانع ترى.
لأن أنا أحبك وأريدك زيك. وهين قالها على بركة الله، معناتها باكر أروح أنا عند والدك أبو تركي وفاتحه بهذا الموضوع واطلب إيدك. ابتسمت هين وقالت له الله يغدمل بيه خير، ودارت ظهرها ومشت. وهنا هو فرح وقام يضحك على السما، بطل يشوفها كثر مو فرحان. يعني سبحان الله، ما كان متوقع هذا الرد من هاي البنت الريم. يقول لك أنا أشتغل عندهم راعي، وشلون هم يريدون يوافقون علي. وهين ثاني يوم ظل عنده بس عمه بتركي، وراح لي عنده وقال له طلبتك يا عم بتركي واتمنى انك ما تخجلني. قال له ابشر، ترى وين نقدر عليه نسويه، انت رجال كويس ورجال زين. وقال له والله اني اطلب ايد بنتك الريم على سنة الله ورسوله. وهنا وقت قلت له هيش، كانت ردة فعله طبيعية، وقال لي أهلا وسهلا بيك يا وليدي يا علي، وانت شرف بيك انت يعني واخواننا العراقيين، والله والنعم منكم. يقول هنا وقال لي تمهني يوم يومين ما بين أشاور بنت الريم وأرد لك الجواب، لأن هيش العادات والتقاليد، والشرع يقول إنه لزوم ناخذ شور البنية. ترى والله أنا يا وليدي ما عندي مانع إذا بنتي وافقت. وهنا أخواني قلت له ما تقصر يا عمي، وقمت ورجعت صرت أسرح بهاي الإبل والغنم، ولكن هنا أني على أحر من الجمر. وعقب 3 أيام وأذ يجيني هذا عم أبو تركي وقال لي أهلا وسهلا بيك يا وليدي وانت شرف بيك وميت السلامة. ترى بنتي الريم وافقت وقالت ما عندها أي مشكلة وموافقة على الزواج منك. هنا يقول أني كيفت وانبسطت ونطيت على هذا عم أبو تركي وصرت أحبحب بيه، وقلت له الله يسلمك يا عمي، ترى واحنا نزود بشرفكم، ترى وانتم اخواننا هين بالكويت. يقول أنا هين عندي شوية فلوس لأني مشتغل عنده صار لي سنة وأموري طيبة وبالصلاة على النبي. وهي رحت وجبت كم رجال من هالقبيلة وقلت لهم بدي أخطب بنت عم أبو تركي، وجم معاي هالرجاجيل الزينة شرواكم، وقعدنا وطلبنا إيد هاي البنت على سنة الله ورسوله. وعم أبو تركي قال أهلا وسهلا بيكم والبنية موافقة ترى. وهنا عدينا المهر وأنا مكيف ومبسوط. وهنا صار مجهزون بالجهاز اللازم بهذاك الوقت والدارج من ملابس ومن بيت شعر وغيره وغيره، المهم هاللازمات يعني بهذاك الوقت. وهنا وقت خلصم وجفوا لي هاي البنت الريم، وهنا جابوا لي اياها على البيت، ودخلت عليها وبالصلاة على النبي وامورنا طيبة وزينة كثير. وين قعدنا ثاني نهار وهذه يجينا هالفطور الطيب من عند بيت عمه بتركي، لأني ما كان بي حدا عندي يجيب لي هالفطور، لأن كانت دارجة بهذاك الوقت إنه العريس يجي الفطور من غير بيت، من بيت أهله أو من بيت عمامه. وهين يا أخوان قعدنا وفطرنا وضحك على الريم والريم تضحك علي وما مصدقين على بعض وشلون تزوجنا. وقامت تمشي الأيام وأنا هنا دشرت الإبل هاي وبطلت أسرح بيها، ولكن عم أبو تركي خلاني أدحق وراغب الرعيان وتردد عليهم، وإذا بي غنم بدها بيعانة بيعها، وإذا بدنا نشتري غنم ما نشتريها. يعني أنا صرت الكل بالكل عند عم أبو تركي. مشت الأيام هنا والشهور لمدة 4 سنوات، ولكن يا أخوان ما رب العالمين غصمنا وصار عنا عيال بهاي الفترة. وتقول هاي الريم وأذب يوم من الأيام تجيني والدتي وقالت لي يا بنيتي وليش ما نروح أنا وأنتي لعند الطبيب ونفحصك، خاف إنه بيش شي، وإذا فحصناك وقال الدكتور ما بيت شي مشان يروح زوجك هذا علي ويفحص حاله، بلش رب العالمين يبعث لكم الظنا والخلفة الصالحة. وقلت لها والله يا يما تراني ما عندي أي مانع، وخذيت إذن من زوجي علي، ولكن ما قلت له أنا رايح على الدكتور، قلت له بدي أروح على بيت عمتي أو بيت خالتي بمدينة الخفجي السعودية. ومثل ما تعرفون إخواني بهذاك الوقت والحكي شوي قديم ما كان بيه حدودات، الحكي هذا تقريبا بس ستينات سبعينات. وين رحنا أنا ووالدتي على مدينة الخفجي وتعاينت، ولكن الدكتور يا أخوان قال لي من 7 المستحيلات إنه يصير عندي صدنة، وإذا ما بدي أقول لك مستحيل عندك أمل 3% فرصة الإنجاب.
ولكن أنا شايف من اتجاه الطبي ما بأمل، ولكن الأمل بالله ما ينقطع ترى يا أخوان. هنا أنا قمت أبكي وانهاريت، ورجعنا أنا ووالدتي على البيت. ولكن هنا أنا ظليت أبكي ومهموم من هذا الشي، وشلون يعني ما راح يصير عندي ضنا ولا راح أخلف. وهنا وقت اجى علي زوجي المسا ودحق علي وحالتي حالة وانا ابكي ومنهارة وماني مسوية لا عشاء ولا مسوية شي. وقعد علي وصار يواسيني ويقول لي علامة شريم وشوفش تبكين، عسى ما بشر ان شاء الله، وطمنيني وقولي لي وش صاير معاك، في حدا ازعل شبه الروحة؟ قلت له والله اني كذبت عليك وقلت لك رايح عند بيت خالتي، ولكن أنا ما رحت عند بيت خالتي ورحت على مدينة الخفجي. يقول هين ناظر علي علي هيج وقال لي وش رحتي سويتي بمدينة الخفجي؟ لأن يا أخوان مدينة الخفجي ما تبعد عنهم كثير. وهنا قلت له والله أنا رحت عند الدكتور وفحصت حالي مشان الظنا والعيال، ولكن قال لي إن نسبة الإنجاب عندك 3%، ومن الجهة الطبية مستحيل زاد إنه يصير عندك أطفال، وقال له الأمل بالله ما ينقطع. يقول هنا علي قام يواسيني ويكسر علي ويقول لي عادي يا الريم، ترى أنا عيال ما بدي خلاص احنا نظل عايشين هيجا، ترى والأمل بالله ما ينقطع. هذول الدكاترة ما يفهمون ولا يعرفون شي. طبعا اخواني ما نذم احنا بالدكاترة، الدكاترة يفهمون، ولكن يريد يكسر على هاي البنت الريم ويواسيها. وهنا اخواني تسكت هاي البنت الريم ومشى حالها وما حل عنها هذا علي الا خلاها تقوم تضحك، وقالها يلا قومي حطينا العشاء وخلنا نتعشى. وبالفعل هنا قامت تبرم عليه وتحطها العشاء واهتمت بيه وصارت تغنجه وتدلله نفس اولي لهذا علي. وهنا قامت تمشي الايام اخواني وقامت تمشي الشهور، ولكن هذا علي ما نسى هذا الموقف، وصار يفكر ويقول انه اني بدي العيال ترى، ويعني ما يصير اني هيك ينقطع نسلي خالص، والدي متوفي وما عندي عمام، يعني مي واردة ما يصير عندي عيال واني لازم اروح واتحكم واحكم زوجتي. وهنا جاء عليها يوم من الايام وقالها اني يا الريم اريد انزل على العراق، تريدين تروحين معاي على العراق اهلا وسهلا بيش، ما تريدين تروحين ما اقدر اجبرك اني. ترى واذا نزلنا على العراق الطب بهذاك الوقت اخواني بالعراق كان الطب متحدث اكثر من دول الخليج. وهنا قررت اني معاك يا علي، وين ما تروح نروح انا وياك ورجلي على رجلك. يقول هنا قلت لعمي ترى ابو تركي هيك السالفة، واريد اروح انا وزوجتي على العراق بلشي نقدر نتحكم هناك وبالصلاة على النبي تصير امورنا ويصير عنا عيال. يقول هين قال لي الله يوفقكم يا وليدي، وان شاء الله تروحون ويصير لكم بهالروح الخير ويصير عندكم عيال بسببها. وهين توكلنا على الله وضبطنا غراضنا، وانا هين كان بي عندي شوية حلال ليا مشتريه، بعته لعم ابو تركي وخذيت بداله فلوس. وهنا ركبنا بأحد القوافل ورجعنا على العراق. وقت وصلنا العراق ورحت بالتحديد على مدينة الحلة. ووقت وصلت الحلة وقعدت بيها، وقمنا هنا نروح على الدكاترة ونروح على مدينة بغداد ونروح على الحلة ونروح على البصرة ونروح وين ما ينذكرنا دكتور زين ودكتور شاطر نروح عليه ونتعالج. ولكن أغلب الدكاترة هذول قالوا لي إنه ما بي عند زوجتك الأمل إنه تنجب، سبحان الله زوجتك مقطوع الأمل منها، أنت ما بي عندك شي أمورك فل الفل، ولكن زوجتك هي اللي ما تنجب أطفال. يقول هنا بعد ما شفنا هالدكاترة كلها هيك السولف، رجعنا على الحلة وقعدنا بهالبيت اللي استأجرناه، وقلت لا حول ولا قوة إلا بالله على هالسالفة اللي عم تصير معانا. وهي مضت الأيام ولقيتني عمل وصرت أعمل بهاي مدينة الحلة. وقت هنا اشتغلت وقامت تمشي الأيام والشهور ومضى تقريبا 4 أشهر على هاي الحادثة، وهين بطلنا نروح على دكاترة. وبعد 4 شهور جيت وفتحت زوجة الريم وقلت لها ترى أني أريد أتزوج مشان الله بلشي يبعث لي الخلفة الصالحة ويبعث لي العيال، ترى أنا هلي ما ظل منهم حدا ولازم أتزوج ويصير عندي عيال، تا ما يموت اسمنا ولا يموت اسم يعني والدي، ولا تا ما يموت ذكرنا.
وبنفس الوقت أخواني يريد هذا، يعني يريد خلفه، يريد يشوف الولاد، يشوف أطفاله. فهين قالت له يا أخوان هاي الريم، قالت له إذا بدك تتزوج اطلقني قبل ما تتزوج. أنا ما عندي استعداد إنه تجيني ضرة وتصير تقعد معاي بنفس البيت. فهين قالها تمام، ما بدش إياها تقعد بنفس البيت، تقعد بغير بيت. فقالت له هذا الكلام مرفوض، بدك تتزوج يا علي طلقني ووديني عند أهلي وجزاك الله كل خير. فهنا يا أخوان خذ قراره علي وقالها أنا بدي أتزوج، وهذا الكلام ما يصير. وهنا ركب هو وياه بأحد القوافل ورجع ورجعها على الكويت لقبيلة والدها، وقعدهم عنده يومين وقال له يا عمي ترى هيك السالفة، وبنتك ما تفعل إلا بدها أتطلق، وأنا أريد لعل وعسى إنه رب العالمين يبعث له الخلفة الصالحة. قال له هاي بنتك صارت عندك واستروا ما شفتم منه. وهي رجع، ولكن أخواني ما رجع على مدينة الحلة، وراح على مدينة الموصل أي نينوى المعروفة، وراح وصار يعمل بيها ويشتغل. وقامت تمشي الأيام لمدة شهر شهرين، وهين نرجع لعد هاي البنت الريم، وإذ بعد شهرين ثلاث تأجس حالها أمورها مين نظامية، وصارت تستفرغ الله يعزكم. وهين والدتها قالت لها والله هاي الأعراض أعراض حبل ترى. وراحت هي ووالدتها على أقرب مدينة وتعاينت هاي البنت الريم. وإذا الدكتور يقولها ما شاء الله أنت حامل وبالشهر الرابع. فقالت له ما شاء الله بالشهر الرابع والحين أنا تا حسيت. قالت له والله أنا تقريبا صار لي شهر، أقل من شهر أعج دوخة وكذا. فقالها إن شاء الله ألف مبروك، وأنت حامل الحين بولد. فقالت له الله يسلمك والله يبشرك بالخير. وهي رجعت هاي البنت وعرفت هين انه هي من 3 4 اشهر لسه كانت بالعراق وكانت عند زوجها علي. وهنا عرفت انه هذا الولد من علي لان هي ما تزوجت هين بعد ما جت من العراق. وهنا اجت لعد والدها وقالت له ترى هيك السالفة، واني حامل من زوجي علي والجوم نوصل له خبر، لان انا وياه تعاوفنا وطلقني لان بده يتزوج حرمة لان انا ما عندي ظنة. والحين الحمد لله أنا صار عندي ظنا وأمور زينة وفل الفل. وهنا قالها أبشري يا بنتي، واني بأحد القوافل اللي رايحة على الحلة راح أدرب له خبر لزوجك. وهنا كتبت رسالة منها الريم لزوجها وتبشره إنه هي حامل وإنه أمورها زينة، وطلعت حامل لها 4 أشهر. وهذا أبو تركي انطى هاي الرسالة لأحد أصدقائه اللي يروحون بالقوافل على العراق، وقال له هاي توصلها للحلة للمكان الفلاني للشارع الفلاني بالحي الفلاني، وتسأل عن الرجال علي ويدلونك على بيته. والفعل اخواني مشت هاي القافلة ومشى هذا صاحب ابو تركي معاها. وقت وصل من العراق ووصل مدينة الحلة وتعنى عليها اخواني، لان هو ما كان رايح على مدينة الحلة، ولكن كرمة لعيون ابو تركي راح عليها. وقت وصلها وراح على الحي المكتوب عنده بالورقة، وصار يسأل عن علي، ووصل البيت اللي الناس قالوا له كان قاعد هنا هذا الرجال اللي تسأل عنه. وقت وصل ودق الباب وإذ يطلع له رجال غريب وقال له أهلا وسهلا بيك تفضل. وهين قال له مو أنت علي؟ قال له لا بالله أنا مالي علي، مين عن مين أنت تسأل؟ قال له أسألك عن الرجال مواصفاته وكذا ويقولوا له علي. قال له والله أنا سمعت هذا الرجال يقولون تقريبا من 3 4 أشهر كان قاعد هين، ولكن من بعدها أنا جيت واستأجرت البيت وما شفته هين، ولكن هذا الرجال أسمع عنه يعني. وهنا قال مسموعاته كويسة ومسموعاته زينة، وقال إنه كان متزوج زوجة كويتية وطلقها، ومن بعدها الناس بطلت تعرف عنه شيء. فين رجع هذا الرجال ورجع على القافلة ورجع على الكويت، وقالهم ترى هيك السالفة لأبو تركي والبنت الريم. وقالهم هذا الرجال من وقت نزل من عندكم من هنا من القبيلة مو راجع على مدينة الحلة ورايح على غير مكان. وهنا قامت تمشي الأيام وقامت تمشي الشهور، وأنجبت هاي البنت الريم أنجبت طفل وسموه عمر. وهنا قامت تربي ابنها عمر وبالصلاة على النبي. ونرجع لعد هذا علي ونشوف الصار معاه بمدينة الموصل. هذا علي وقت اشتغل بمدينة الموصل بأحد المعامل تعرف له على بنية الحلال، وكان لبسها محتشم وكويسة ومبين عليها أخلاقها عالية. فهين تزوج منها،
وقعدهم ببيت وبالصلاة على النبي وأمورهم طيبة وأمورهم زينة. وما مضت عليه سنتين ثلاث إلا صاير عنده وليدين، وليد وبنت. وهذا الولد سماه حسين والبنت سماها نرجس. وقام يربي هالولادة اثنين ومكيف عليهم وطاير من الفرح عليهم. وهنا قامت تتطور معاه الحجاية وفتح هنا دكان صغير بقالة لحاله وصار يربي هذول الولاد. ورجع البقالة سواها سوبر ماركت وأموره قامت تزدهر أكثر وأكثر. وهذا حسين أخواني بعد مرور سنين كبر وفات على المدرسة الابتدائي وصار يدرس، وكان مجتهد بالدراسة وقام يطلع من الابتدائي وفات على الثانوية. وبعد الثانوية صار يدرس بالجامعة، وما شاء الله عليه كان مجتهد كثير بالدراسة. وبعد ما خلص من الدراسة ودخل على الكلية الحربية وصار يتدرب هين مشان يطلع له شي رتبة. لأن مثل ما تعرفون أخواني اللي يكونوا دارس ويدخل الكلية الحربية يتخرج شي رتبة على الأكيد. وما نطول عليكم أخواني، وتخرج هين من الكلية الحربية بعام 1988 بالتحديد. وهنا صار رتبته هو ملازم أول وتحت أمرته بجنود. وهنا والده كيف عليه وصار فخور بيه. ومشت الأيام أخواني، الوقت حرب العراق على الكويت، ووقت شلون راحت عليها واحتلتها وغزتها. وصارت فيها أخواني المعركة المعروفة معركة الخفجي اللي دارت بين الجيش العراقي ودعم من التحالف الأمريكي بالقيادة الأمريكية. وما ننسى أخواني أحداث هذيك المعركة اللي دارت تقريبا بالتحديد بالشهر الأول بعام 1991. إلا الجيش الأمريكي شارك بهاي المعركة بدعم من الطيران الكثيف اللي هو هلك الجيش العراقي لأن ما كان عندهم إسناد جوي كافي. لأن أول شي هجمت الدبابات باتجاه مدينة الخفجي مشان يحتلونها وياخذونها، ولكن باء بالفشل. وما ننسى أخواني أنه هذا حسين كان هو يعني بالصفوف الأولى اللي هاجمة على الخفجي مشان ياخذونها وتصير تحت سيطرتهم. وهنا أخواني وقت واجههم أول شيء الجيش السعودي والتحالف القطري باء بالفشل وقدروا يهزمونهم الجيش العراقي وتابع تقدم. ولكن هنا تدخلت التحالف الأمريكي بإسناد من الطيران الأمريكي والقوات الأمريكية ومن البحر. ما ننسى أخواني أنه مدينة الخفجي بحدودها يعني بي عليها على البحر، ومن الزوارق الحربية الأمريكية. فلذلك أخواني تكبدم هذاك الوقت بهذيك المعركة الجيش العراقي تكبدم خسائر فادحة واضطرم أنه ينسحبون. ولكن هنا أخواني بسبب هذا القصف الشديد اللي صار من التحالف الأمريكي والغربي انصاب هذا حسن هو ومجموعته بالكامل. وهنا حسن شرد عنهم وصار يمشي بهالبرية ومو عرفان وين ماشي. ومشى تقريبا هنا بثلث ارباع الليل، وقت صارت حول الساعة 5 الصبح وقرب يجهجه الضوء. وإذ يشوف هالضوي وقال مبين عليه على أطراف قبيلة، يعني مبين عليه أضوية القبيلة والفوانيس، ومبين عليه هيك ضوء متطرف أقرب واحد عليه. وقال أريد أروح لعند هذا البيت بلشنهم يسعفوني وينقذوني. وهنا وقت وصلت أني تقريبا هاي الخيمة، وإذ هنا الكلاب الله يعزكم قامت تنبح وتعوي علي. وهنا أنا رميت من التعب وبطلت أحس على حالي. وهنا نجي عند هاي الخيمة كان بيه رجال ساكن هو ووالدته وكان عنده زوجته بهاي الخيمة قاعدين. ووقت سمع صوت مبيحة الكلاب طلع لي برا وطلعت فنقة معاه وفكر انه جا ذيب جا شي على الغنم اللي عنده. وهنا طلع وإذ يشوف هالرجال ملقوح على القاع وعلى بدلته العسكرية مرسوم علم العراق. وهنا نيشن عليه ويريد يضربه، وعرفوا انه من هذولا الغازين عليهم ويريدون يحتلون الكويت. ولكن هين يا اخوان والدته زتت حالها قدامه وقالت له اوعك يا ابني تشيل وزره برقبتك، ترى يجوز هذا جندي وما له ولا حول ولا قوة ولا يقدر يؤمر ولا يقدر ينهي.
وجوز مجبور على هاي الحرب. يا ابني خلنا نفوتوا لجوا ونعرف شنو سالفته أول شي، ودح شلون غايب عنا الوعي وينزف دم. وهنا تقول هاي الحرمة شلناه أنا وابني وطلعت هنا زوجة ابني وفوتنا لي جوا وصرنا نداويه ونطالع هاي الرصاصة منه. وكان ابني شوي قلبه جسور وقدر يطالع هاي الرصاصة اللي صايبته. وهنا حطينا السمن بهذاك الوقت اخواني. اذا بابي معقم عند البدو يصبون السمن الحار واللي عم يغلي السمن العربي يصبونه على الجرح مشان يتعقم. تقول هنا بعد ما صبينا السمن وهنا تأكدنا انه ما ظل جراثيم بهذا الجرح وضمدنا له اياه. وقمت تاني وصرت اغسل هاي البدلة العسكرية وقمت اطالع الاغراض منها. وقلنا اريد احرق هاي البدلة مشان ما الناس تعرف انه بي عندنا جندي عراقي. ووصيت هنا ابني عمر وقلت له يا وليدي ما اريد انك تقول لحدا انه عندنا جندي عراقي، ووصي زوجتك نهلة. وهين قال لي تكرمين يا يمه. قالت له انا راح اطالع اغراض هذا الجندي واحرق هاي البدلة مشان ما يظل دليل انه جندي عراقي. وهنا اخواني وهي عم تطالع هاي الاغراض شافت شي غريب عجيب. لاحظت على الهوية العسكرية اللي مكتوب بها اسم هذا الشاب حسين، مكتوب اسمه حسين ابن علي الفلان الفلاني، أي هي نفس الكنية اللي كانت عند زوجها السابق. فهنا استغربت من هذا الموضوع بشدة ودققت بباقي الأوراق. شافت صورة بجزان هذا العسكري حسين واللي هي كانت صورة زوجها السابق علي. وهنا تأكدت بل مية مية انه هذا ولد علي زوجها السابق. وهنا سكتت وما قالت لابنها عمر عن هاي السالفة. وهين صارت تستنى هذا حسين ما بين يفوق ويحكيلها وشنو قصته وشنو علاقته بهاي الصورة وتتأكد منه. وهنا عقب يومين يا أخوان وإذ يصحى هذا الرجال العسكري حسين من هالغيبوبة اتشام بيها. وقعد وصار يتحرف حواليه. ومثل ما تعرفون أخواني العسكري أول شي يدور على سلاحه، لأن بدون سلاحه ما يقدر يقاوم ولا حبة مثل ما تعرفون. وهنا قالت له ايش بيك يا حسين صلي على النبي واستهدي بالله وانت بأمان ترى. فهين ضحك عليها وقالها الله يسلمك ويناني. فقالت له انت لسعك بدولة الكويت وانت الحين منصاب واحنا انقذناك. قالها جزاك الله خير يا خالة واشهد بالله ما قصرتم معاي ونقذتم حياتي. وقالها اسألك يا خالة عن سلاحي وين سلاحي. فقالت له سلاحك موجود وهويتك موجودة. وقالت له انت الحين اكيد جوعان. وراحت وجابت له هالسمن وجابت له هالتمر وصار ياكل وعبى بطنه. وهنا تقريبا قام يقدر يسولف على السوا وصار يسولف معاهم. وقالهم أنا حد علمي إني انصابيت وقمت أمشي بهالبرية وشفت هالضوء، ولكن بعدها إيش صار معاي ما أعرف. فقالت له أنت جيتنا هنا وطلعنا ولقيناك برا على بعد تقريبا 50 60 متر عن الخيمة، لأن الكلب صار يعوي وطلعنا وشفناك وجبناك لهين. والحين أنت أمورك بالعدل وطالعنا رصاصة اللي صايبتك بخاصرتك. وين قالها الحمد لله على كل حال ورب العالمين ما يقطع ترى، والحمد لله انقذتم حياتي واموري زينة هي صارت. وهين اخواني صارت تسأله الحرمة وقالت له اسألك عن اسمك. قالها انا اسمي حسين ومن الدولة العراقية وبالتحديد من مدينة نينوى اي الموصل. قالت له اهلا وسهلا بيك منين ما كنت تكون، وانتم اخواننا بالعراق ولكن ليش شيشة عم تغزون علينا وتريدون تحتلونا. قالها والله يا خالة ترى أنا مو طالع بيدي شي وهاي أوامر من القيادة وما نقدر نخالفها ولا يخالف الأوامر يعني يذبحونه، يعني ولا حول ولا قوة صاير بينا. وهنا قالت له أسألك عن والدك وش اسم والدك. قال اسم والدي علي. فقالت له ابن مين ومين جدك. فصار هنا يجاوبها على أسئلة كاملة. ولكن هين قالها يعني يا خالة وش يلزمك من اسم والدي الثلاثي ومنين أصلنا. وقالها احنا أصلنا من مدينة البصرة ولكن سكان مدينة الموصل. فهين قالت له انت والدك أولي تزوج شي حرمة غير هاي والدتك.
فقالها والله والدي أولي اتزوج حرمة من هنا من دولة الكويت من أحد القبائل، وكان اسمها الريم، ولكن هو ما تركها أو طلقها إلا بطلب منها، وهي اللي وافقت إنه يطلقها، لأني ما كانت موافقة إنه يتزوج عليها، لأني ما كانت تنجب أطفال سبحان الله. وعلى طلبها طلقها وجابها لهين عند قبيلة أهلها ووصلها. فهي قالت له تعرف مين هذيك الحرمة؟ فقالها والله ما أعرف، ما أسمع غير والدي أول ما وعينا هيك شوي قعدنا وسولفنا هاي السالفة. قالت له هذيك الحرمة هي تكون آني، وهذا الشاب يكون أخوك واسمه عمر. فهنا يا أخوان وقت قالت هذا الكلام دحق عمر على أخوه حسين، وحسين دحق على أخوه عمر، واثنين متفاجئين من هذا الكلام اللي عم يصير. فهنا عمر دحق على امه وقالها مين هذا، شو عم تقولين انتي؟ هذا اخوي من والدي علي. فقالت له ايه هذا، والحين انا تأكدت منه، ووالده علي الفلان الفلاني هو زوجي ومالي غشيمه، وبالعلامة حتى شفت صورته، وحدا ينسى يعني صورة زوجه السابق. فهنا دحق حسين على عمر، وعمر دحق على حسين وقالها يا يما أنا معقول رفعت تفنقة على أخويا وردت تذبحه؟ لولا أنك جاية أنت وساند هاي التفنقة والله كان ذبحته وخلصت عليه. فهين قالت له يا وليدي رب العالمين له إرادة أنه ينصاب هذا حسن ويمشي هالمسافة كلها اللي بعيدة عنا تا يوصلنا لهين، تا نسعفه، تا نكتشف منه هاي الحقيقة ونعرف وين أبوك مصفي. وهين زت حاله عمر هذا على أخوه حسين وصار يمطش بيه ويبوس بيه، وكذلك الأمر حسين صار يبوسه ويقول له يعني أنت أخوي، ترى والدي قال إنه أنت ما تنجبين أطفال، وشلون هذا أخوي؟ فقالت له يا حسين أنا بعد ما وداني والدك لهين وجابني على القبيلة بفترة الشهرين أو شهر ونص أنا رحت عند الدكتور لأن صرت أحس بأعراض مي طبيعية، وقال لي هذا الدكتور أني حامل وصار لي تقريبا 4 شهور، أي من كنت أنا لسه مع والدك بالدولة العراقية. ولكن سبحان الله بعثنا له مرسال لوالدك على مدينة الحلة، ولكن المرسال اللي راح ما لقى والدك، ومن وقتها ضاعت أخباره وبطلنا نعرف عنه شيء. وكان عندي إيمان بالله وتظهر الحقيقة ويبين أنه والدك هو مني طفل وسميته عمر ترى. وهنا وعدهم وصاروا يتسولفون، وصارت تظل عينها عليه وتداويه، وهنا طلعهم لبرا شوي ويقدر يدرج لساعته على مهله هذا الشاب حسين. طلعهم برا وصاروا يضحكون على الحلال ويتسولفون. وهنا يا اخوان قالوا له انه انت الحين لسه جرحك ما برا ولسه ما شفي وما تقدر ترجع على العراق. فقال لهم والله على الحالتين ما راح اقدر ارجع على العراق، لاني احنا عنا بالقانون العراقي اللي يتغيب عن ساحة المعركة وينهزم هذا عقابه الموت، يعني اذا ما مات بالمعركة وانهزم بده يردون ويذبحونه، لاني ممنوع تغادر ساحة المعركة. وهنا قامت تمشي الأيام وقامت تمشي الشهور وهو عدهم، وإذ هنا قال لهم إنه أنا من العراق، تروا هنا العراقيين يعني صارت سمعتهم مي زينة بعد هالشي اللي صار مع الكويت. وهنا الجيش العراقي إخواني انسحب بعد ما تدخل هنا التحالف الغربي والأمريكي وطالعوا من دولة الكويت. وهنا اخواني بعد ما انسحب الجيش بفترة من الزمن وثلث 4 شهور 5 شهور طلع قرار، واخواننا العراقيين لازم يعرفون هذاك القرار انه عفو تام على اللي تغيب عن ساحة المعركة. وهنا رجع هذا الشاب حسين على هلو وقال للوالدة والوالدته تراني هيك هي صار معاي، لان هلو هين كانوا مباني له بيت العزاء ويفكرونه انه متوفي. وقالهم تراني هيك انصابيت، وهي الحرمة اللي اسعفتني كان اسمها الريم، وتقول انه هي كانت زوجتك يا والدي، ترى وصاير لها طفل وهو تقريبا اكبر مني بسنة بسنتين، وحتى مسميته عمر. ترى وقالت لي سلم لي على والدك علي وقول له انه انا بعد ما طلعت من عندك ووديتني لهين طلعت اني حامل صار لي 4 اشهر من وقت كنت عندك بالعراق. ترى وهذا وليده هين عمر وهو عندي، والحين اللي مجوزه وصار بي عنده بنت وسموها الهنوف.
وهنا أخواني هذا علي انصدم من هذا الشيء الصاير مع ابنه، وشلون يعني متلقيته هاي الحرمة اللي هي زوجته سابقا، وشلون رب العالمين جمعهم بنفس المنطقة سبحان الله. وهين قال له أنا ما راح يهدالي بال ألا أوصل الابن هذا عمر وأشوفه وضمه على حضني. وهنا قاموا يسعون هذولا علي وابنه حسين ما بين يوسطون الابن ودزم المراسيل. وهنا قرروا بالنهاية أنه يتلاقون بدولة الأردن. وهنا وقت وصلت هاي المراسيل باتجاه الكويت لعند هاي القبيلة، قرر هذا عمر هو ووالدته أنه يجون عن المملكة الأردنية الهاشمية، ويجي حسين هو ووالده علي على المملكة الأردنية الهاشمية ويلتقون بالعاصمة عمان. راح تقولوا له ليش يا اخواني ما هذا علي راح هو على الكويت او عمر هو جاء على العراق؟ لان بهذاك الوقت صحيح هديت الامور شوي وانسحب الجيش العراقي، ولكن كان ممنوع انه الاشخاص الخليجيين او الكويتيين بالتحديد انه يجون على العراق، وكذلك الامر العراقيين ممنوع يروحون على الكويت. فهنا قالوا احسن شيء نتقابل بالاردن، لأني كانوا الطرفين محايدين عليه، والعراق سامحة الناس إنه تروح على الأردن والكويت سامحة إنه تروح الناس على الأردن. وهنا اجتمعوا بالعاصمة عمان بالدولة الأردنية. وهنا وقت شاف علي شاف ابنه زت حاله عليه وصار يبوس بيه وقل له وشلون أنا ما أعرف إنه صار لي ظنى منك يا الريم، ترى وشلون هي صار بيناتنا وليش ما دزيتي له المراسيل وقلتي له إنه صار عندي ظنى. فين قالت له والله إني دزيت عليك المراسيل ولكن راح عليك المرسال على الحلة وقال انه ما لقاك، ترى وهيش السالفة وانا قمت اربي وليدي، والحين ترى هذا وليدك عمر صار عنده بنت ومتزوج وسميناها الهنوف. فهين قالها يا زين وليدي ويا زين ظناه ويا لونكم جايبين الهنوف لهنا كان شفتها وضميتها على حضني. ترى يا اخوان يقولون ما اغلى من الولد الا ولد الولد. وهين قال له ان شاء الله يا يابا نظل نبين على بعض هنا بالاردن ما بين رب العالمين يفرجها ونقدر نجيك على العراق وانت تجينا على الكويت. وهين تقريبا بعد مرور 10 ايام وهم قاعدين بالمملكة الاردنية الهاشمية، رجع عمر هو ووالدته باتجاه قبيلتهم بالكويت اللي صايرة بهالبادية. ورجع هذا حسين هو ووالده علي على العراق وقعدهم هنا وصار يصفن هذا علي ويقول انه شلون سبحان الله مشت الاحداث والسنين، وتقريبا هي مضت على هاي احداث يعني فترة من الزمن لا تقل عن 25 عام. وشلون بعد 25 عام تقريبا اكثر شوي اعرف واكتشف انه اني عندي طفل واسمه عمر من زوجتي الكويتية. وهنا قامت تمشي الايام ويظلون يترددون على بعض بالمملكة الأردنية الهاشمية، هذا ولده عمر ويجي هذا علي زاد هو وابنه حسين ويشوفون بعض بالمملكة. وهين قرر هذا أبو حسين أنه يرجع زوجته الريم على عصمته، فتحب هذا الموضوع وقال مشان أرجعك على عصمتي ويربون هذول ولاد الاثنين يربون ببيت واحد، ترى وما يهون علي يظل هيك ابني بعيد عني بعد ما شفته بعد هالسنين يغيب عني، ترى والله ما اقدر. فهنا فكرت بالموضوع هاي وقالت له ما عندي اي مشكلة يا ابو حسين ولا تقوله يصير. وهنا اخواني كتب عليها الكتاب ورجعت بعدها لوين هاي الحرمة اخواني الريم، رجعت على الكويت وصفت كل امورها والحلال اللي عدها كله باعته، وجابت زوجة ابنها وجم باتجاه المملكة الأردنية الهاشمية. ولكن يا أخوان هاي والدة الريم ووالدتها وقت توفم عافم وراهم أموال طائلة وكومة فلوس، فهنا الوريث الشرعي والوحيد هي هاي البنت. وهنا وقت جابت هاي الفلوس معاها وأجت على المملكة الأردنية الهاشمية، وكان هي زاد بهذا الوقت رايح أبو حسين على العراق ومصفي كل أموره بمدينة الموصل وجايب كل الفلوس اللي عنده، وجم هنا على المملكة الأردنية الهاشمية وردم التقم هنا واشترم هالحلال من الأغنام ومن الإبل وقعدم ببادية المملكة الأردنية الهاشمية. وهين قامت تمشي الأيام أخواني وقامت تمشي السنين عليهم وهم قاعدين ببيت واحد
ومبسوطين ومكيفين. وهذا أبو حسين رجعت له زوجته الريم، قال لي للحين لسه مو ناس يحبها ولا رايح من قلبه. واجتمعوا هذول ولاده بنفس البيت، واجتمعت طبعا معاها اخواني ضرته اللي اتزوجها هذا علي وقت عاف هاي الحرمة الريم. وهنا عاشن ببيت واحد واثنين رضيانات ومكيفات على عيشتهن. وبعد مرور السنين وهنا سقط النظام السابق بدولة العراق وراح زمان صدام حسين. وهنا طلع عن قرارات بالإعفاء علي اتخلف عن هذا الجيش وما بين بساحة المعركة وراح. وهنا رجع هذا أبو حسين هو وعياله الريم وزوجته هذيش والدته الحسين، ورجع هنا على البادية العراقية وقعدهم بالبادية وعدهم على الحلال ومكيفين ومبسوطين على حياتهم. وهنا عاشهم بسعادة. وهاي نهاية قصتنا لليوم اخواني، واتمنى انه تنال استحسانكم وتنال اعجابكم. ولا تنسوا من الاشتراك بالقناة وزر اللايك، هذا يحفزنا ويخلينا مستمرين معاكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.